السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه. كي غاديين مع سيدنا رمضان؟ غبرت عليكم غبرة ديال الغديد. صراحة ما صورت شحال مرة، ما بقيت صورت كاع في هذا رمضان. الحمد لله كان نديرو داك الشهيوات ديالنا، داكشي اللي قسمنا الله كنديروه وكلشي، ولكن ما كنقدرش نصور معكم. هذا العام مزيره القضيه، مزيره الدعوه. عيني، شوف، عرفتي عيني راه حمرين، انت شفتهم انا دابا في la vidéo، عيني حمرين. عرفتي صباح هذا الجو، هذا الصباح هذا قابطين الطريق ان شاء الله، وصباح داك الجو عرفتوا اللي تيكون اصلا الجو بحال تيبكي، يعني حتى حنا عينينا بحال بغاو يبكيو. هذاك الجو دابل وعينينا خلاهم دابلين. كانت صبات واحد شوية الشتيوه ومن بعد ما بقى الجو ما بارد ما سخون، ما عرفتش، داك الجو اللي تيكون شوية هكا هكا هو دابا مخلينا بحال هكا. انا عيني شو كي تيبان. واخا حبيبه. قلت لكم المهم شنو كنت كنقول كاع اصلا وجبت لكم في عام. سبحان الله، الوقت ما كاينش باش نبدا نصور ولا هذا. كاين عندنا الخدمة كثيرة وما تنساليوش، تندخلوا شوية معطلين للدار، يعني داك الفطور بعض المرات ما فاش كنصاوبوا الفطور. كنصاوبوا في ساعة ونص. ساعة ونص بعض المرات، والله العظيم الا ساعة ونص كنصاوبوا فيها الفطور، ساعة ونص، ساعتين maximum. عرفتي راه كتولي كتخاطفي تتجاري في ديك الكوزينه. Oui mamie. واخا حبيبه، حنا نوقفوا شي بلاصة انا وناخذ لك شي حاجه. حنا فاش كندو الطريق سبحان الله كيجينا الجوع، تيجينا كلشي، تيجينا طواليت، الجوع، العطش، كلشي تيجي دقه واحده. واخا مامي حبيبه، لقاو شي حاجة انا في الطريق ونوقف ناخذ لك. استر الله. ايوا المهم قلت لكم بعض المرات والله الا كيف قلت لكم ساعة ونص، ساعتين، عرفتي ديك كتبقاي تخاطفي رجليك كتراكلي ديك مع رجليك، عاد زعما بيكون عندي الخاطر ونحط لكم الكاميرا ونصور ونشارك معكم شنو غادي ندير. ويلي ويلي، ما كاينش كيفاش ندير. ايوا المهم ما عليناش، نحاول شي مرة بحال هكا ناخذ شي وقيته de toute façon ما غاديش نشارك معكم، راه عندي الوصفات، اللي بغى ياخذ افكار ياخذ، راه عندي في القناة بزاف ديال les trucs وديال اللعيبات هكا، اللي بغى يديرهم راه كاينين في القناه، في les vidéos، قلبوا فيهم. انا اليوم قلت نطلع عليكم لحقاش غبرت. شحال من واحد تيقول لي مريم غبرتي علينا في هذا رمضان، ما شفناكش في هذا رمضان في يوتيوب. قلت اليوم c'est l'occasion. عرفتي هاد الكلمة ديال c'est l'occasion شدوها عليا اختي وصاحبتها، راه غتكون كتفرج في الفيديوهات، كتفرجي فينا ياك العفريته، بلا ما نقول سميتك انت غتعرفي راسك. واحد المرة في هذا رمضان نيت عقلت واحد المرة قلت لكم راه غادي نصور لكم واحد l'activité انا تنديرها، donc غادي نبدا اميمة هي دير معايا ديك l'activité، حيت اميمة هي عزيزه عليهم، شحال هذا بغات تدخل وما كانش هي عندها الوقت، ويلاه يلاه دركاتها، يلاه تلقاتها زعما الوقت باش تدخل معايا لديك l'activité. Activité زوينه، ما غاديش نقول لكم شنو هي، تنصور لكم فيها شي مرة ان شاء الله، وغنحاول شي مرة في هذا رمضان نصور لكم. غدا الا سالينا غدا مشيت وغادي نصور لكم، ما مشيتش غدا راه ما نصورش. المهم وباش تمشي، ودابا باش تمشي امي ما تسجل ياك، وقلت لها غادي نمشي انا وياك، يعني انا سابقاها كنعرف الناس تما، غادي نمشي انا وياها زعما فهمتوا، هي موالفه كتمشي، غير قلنا نمشيو موانسين، يعني موالفه كتمشي تما. ايوا وفاش غادي نمشي نطرقها من فين كانت هي، غادي نمشي نطرقها وكانت معها صاحبتها، وصاحبتها اللي ما عرفتش بغات تقضي شي غرض وقالت لك تمشي معاها، وانا نقول لها يلاه نمشيو مجموعين، نمشيو مع امي ما تقضي معاها الغرض هي الاولى، عاد نحطوا صاحبتها تقضي هي معاها الغرض. ايوا منين مشينا وديك صاحبتي ما كانتش عوله تمشي معانا، وفاش دخلنا نديرو باش دخلنا باش نديرو هذيك l'inscription وداكشي، كنعاود لكم بحال كنعاود شي واحد من العائلة. المهم انا غادي نعاود لكم هاد القضية تاع c'est l'occasion، غتبقى فما نقولها نبداو نضحكوا وغتعرفوني علاش كنضحك، باش نعاود لكم l'affaire. ايوا قال لك اسيدي مشينا وبغينا نديرو l'inscription، السيد اللي مكلف ب l'inscription باقي ما جاش، لقيناه باقي معطل، قال لك وتسناو شويه. ايوا en attendant نتسناو السيد، قال لنا اجوا تدخلوا شوفوا شي لعيبات، غادي تعرفوا علاش كنهضر، شوفوهم، شوفوا كيفاش كنوجدوهم لهذيك l'activité، كيفاش فهمتوا. واللي عرف l'activité شنو هي؟ اللي عرف هاد l'activité كنهضروا عليها، يعني هاد l'activité كاين واحد اللعيبة خصنا نوجدوها لديك l'activité كنديروها بها. ايوا قال لنا اجيو تشوفوا معايا كيفاش كن préparer لكم باش ديروا l'activité، زعما تشوفوا. وانا نقول لبناتي يلا يلا c'est l'occasion، وهي تبدا تضحك، تبدا c'est l'occasion نشوفوا، وبقاو شادين فيا ديك c'est l'occasion. دابا باش كتكوني صاحبتي مجموعين كتقول لها امي ما نديرو، لا يلاه c'est l'occasion، بقاو شادين على ديك c'est l'occasion. يعني باش قلت لكم انا c'est l'occasion ندير لكم فيديو، وبقيت كنضحك انا واميمه على هاد c'est l'occasion. ياه، هذه قصة c'est l'occasion. شي الجو كيبكي وانا غنبدا نبكي، صافي ما قادراش. قالت لي اميمه، قلت لها نطلقوا شي مزيكا في الطوموبيل. قالت لي شنو نديرو؟ قلت لها ديري شي حاجة كتبكي، اصلا حنا كنبكيو والجو تيبكي. لا لا، ما تيبكي والو، الحمد لله. بدات كتبان الشميش، ها انت بدا الجو تتبان انا الشميش. عييت، ما قادراش. لا صافي، راه غير بشوية بشويه، راه غادي عينيك، راه حتى انا بحال هكاك مع الصباح. ايوا المهم، كثرت عليكم في الهضره، ولكن صراحة توحشت الجماعة ديالكم، و c'est l'occasion جات هذيك الكلمة نشرح لكم علاش c'est l'occasion. المهم، احنا دابا ان شاء الله قابطين طريق لمراكش، ياك؟ وداينا دابا راه الجو بدا كيتقلب، راكم شفتوا تبارك الله، راه بحال بدا كيدخل الصيف. لا، ماشي بحال كيدخل الصيف، دخل الصيف. عرفتي ديك ديال ماشي بحال بدا كيدخل الصيف، لا دخل الصيف. والله عرفتي راه الحال سخن. دخل الشتا. الحال سخن والجو، هاد ال changement ديال الجو، خصنا حويجات البنات، خصنا ناخذوا ليهم. راكم عارفين حنا كناخذوا لهم داكشي القياس ديالهم juste juste، يعني فاش كيدور العام راه هما كيصغاروا، c'est tout à fait normal. خصنا ناخذ ثاني حويجات لهاد الجو اللي غادي تقلب، راه bientôt ان شاء الله داخل الصيف، يعني حويجات ديال demi-saison، ديال الصيف، ديال المهم الا كاينه شي حاجة بحال هكا. ومديباسين كنا، المهم حجه وزياره، نديبلاساو ونشوفوا البنيته شنو بغا ياخذوا، نضربوا دويره، نبدلوا حتى حنا الجو. اليوم راه دابا تقريبا راه نص في رمضان داز، نكاسيو شوية ديك، حيت هاد 15 يوم ديال رمضان ما خرجنا ما مشينا فين، اللهم كنديو البنيات هكا بحال هكا ال parc يلعبوا شي شوية صافي، يعني ما ديبلاسيناش لشي بلاصة اخرى. وانتم عارفين انا كنديبلاسا بزاف، كنحس بهنا مخلوقه مشدودة من هنا. وقلت لها يلا يلا نهزو البنيات ونمشيو نبدلو شي شوية الجو، ومنها ندورو شويه، منها نشوفوا حويجات، منها نشوفوا شنو كاين في les magasins، والبنات تا هما يبدلوا الجو، لان مساكن عندهم في هذا رمضان تيكون عندهم شوية l'horaire ديالهم صعيب، يعني كيجلسوا النهار كامل في l'école، راه صعيبة ليهم تما، راه كتجيهم صعيبه، تيعياو بزاف. المهم نخرجوهم تا هما يلعبوا شويه، يبدلوا شوية الجو، ناخذوا ليهم، تقداو ليهم، يلبسوا، يقيسوا، زعما راكم عارفين حنا راه سبحان الله. علاش يقول لك المراة shopping تيغير النفسيه؟ راه كنبداوهم من دابا، من الصغر تنبداوهم هذاك الشيء، ديك البرة ديال ال shopping كندخلوها لهم من الصغر. يعني ملي غادي نبدلوا الجو راه ما غادي نديروا ال shopping، يعني تلبس، تقيس، تبدل، تشوف، راه كتحس براسها ديفولات، وراه من هنا غتشدها للقدام، غتبقى فاش تبغي ديفولات فين دير ال shopping. هذه هي سبحان الله، هادشي بلا ما خاصها يكون تشعر. عندها باش دير ال shopping. شي ان شاء الله، الله يرزقهم ويرزق كاع الناس اللي كيتفرجوا فينا. ان شاء الله كل واحد الله يرزقه وباش يدير shopping، وباش يدير ماشي بالضروري يدير shopping، واخا يمشي ياخذ غير صنيديله ديال الدار، كتمشي كتحس براسك راه خرجتي، راه بدلتي. والله راه ماشي بالضرورة زعما اشنو غادي تاخذ ولا منين غادي تاخذ، ولكن غير داك كتبدل النفسيه، كتمشي غير مشطي شعرك راه كتحس براسك بدلتي. يعني المهم هادي غير c'est l'occasion. entre parenthèses، c'est l'occasion نذكروا بها. الله يرزقنا والله يرزقكم ان شاء الله. المهم نخليكم، انا راه الطريق شاداها دابا، وراك شفتوا كيدوزوا عليا الكاميونات، الطوموبيلات، لاني شاده الجنب وغاديه بشويه، لحقيتاش كنصور، ما يمكنش نجري في الطريق وانا كنصور، باش نبقى مكونسونطريه معاكم ونكونسونطري en même temps مع الطريق. يعني الا جات شي حاجة قدامي راه نفراني دغيا، توقف الطوموبيل، لان غادي غير بشويه، خليهم تيدوزوا وانا كنصور على خاطري. دابا حتى نقطع هذا عاد نكونسونطرا مزيان مع الطريق. Voilà، هادشي اللي بغيت نقول لكم. صبحت عليكم، بديت لكم الفيديو. ايوا ان شاء الله نتلاقاو فاش نوصلوا لمراكش. المهم وصلنا بخير وعلى خير. حنا دابا كندورو في المول، المزار. شوفوا le thème ديال رمضان، داكشي زوين. عنبوره بشويه، ما تجرينيش، رانا شاده كاميرا مع شاده عنبر معايا. Hello، كتجرني مع شاده هذا وكتخلينيش هذا. اييه، هو اللي كيلعبوا فيه، كاينينش دابا الكورات. اييه، الدنيا تبارك الله عامره، واخا الصباح. شوفوا عجبوني هاد اللعيبة دايرين هكا le thème ديال رمضان. Oui مامي. اييه، اجي اجي نري، شافت ال magasin ديال داكشي ديال les jouets. اجي ماما، حنا ما جيناش نشريو les jouets، قهراتنا، قهرونا ب les jouets، قهرونا. ما نمشيو نشوفو، نمشيو ل DeFacto. هادو هما النشبات اللي تيديروا لك كيشوفوهم الوليدات. ها هي ما بغاش تفرق. واخا ما نطلعوش الفوق دابا، تنشوفوا ندخلوا هنا. اجي ندخلوا هنا، اجي ندخلوا هنا عنبر عاد نطلعوا. بغات تطلع يا عنبر، تيعجبها تطلع في هاد les escaliers électriques. قلت لك نطلعوا، اجي نشوفوا هنا ونطلع. كاين البنيتات. سير. شنو هو؟ ما بغيتي ديري هادو؟ لا ما عنديش انا، مامي صايمه. ياكلوا. المهم حنا باقيين تندوروا من مول لمول، عرفتوا وحق الله العظيم الى عيينا وتكشترنا وحالتنا، عرفتوا مع الصيام والبنات باغيين يجريو، باغيين يلعبوا، باغيين يدوروا. باي طلعوا. ايوا نمشيو نكملوا الدورة ديالنا. مشات وخلات لي يدي في يدي ومشات. سخفت والله العظيم الا سخفت. ولينا تنقول اميمة، تنقول لها اجي الا كانوا شي طلوع ولا شي حاجة l'ascenseur، بارك انا من الدروج اختي، l'ascenseur l'ascenseur. الله الله، enfin جلسنا، جالسة بحال ما خصني حتى شي خير. Vraiment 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 العيا ديال الدنيا والدين. جينا هنايا واحد ال vue زوينة ومع الجو مبرد، بدا تيطيح العشويه دابا. شوفوا الجو غزال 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 بزاف، ولكن انا باين فيا la fatigue، عيينة ديال بصح. عرفتي بنادم مع ماشي يكون ما الجوع ماشي مشكل، ما فيناش الجوع ياك اميمة، العطش غير العطش مع السخفات العطش، اما الجوع هانيه ماشي مشكل، ولكن العطش تبارك الله شي القيمة ديال الماء كتحسي بها، لان كندورو بزاف شي حفلة. دابا جينا باش ناخذوا البنيتات ياكلوا، كلاو déjà، كلاو بلا بيتزا، ودابا راه صافي حيت العشية راه العصر، donc خصهم ياكلوا شي حاجة اخرى. جانا الجوع، donc جلسنا ناخذوا ليهم شي حاجة يديوها معاهم à emporter ونمشيو. صراحة والله حنا ما خدينا شي حاجة غير البنات، عرفتوا شحال وحنا قيس حط قيس تبارك الله، والدنيا عامرة و les magasins عامرين، وليدات غلا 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 تبارك الله ما شاء الله على الوليدات. وبلاصه باش ت essayer هكا تسمعي الوليدات هكا، شي تيبكي شي تيغوت، ما بغاش يقيس الماما، شي تيقيس بالغوات، زعما تبارك الله على اجواء ولكن زوينة. يعني الوليدات يستاهلوا انك تضحي على قبلهم وانك تكرفس على قبلهم، ماشي مشكل، كلشي في سبيل الله. حتى حنا والدينا تعذبوا علينا وتكرفسوا معنا وباقيين نعقلوا باش كانوا يخرجونا نتقداو ونعصبوهم، mais المهم كل واحد يدوز من التجربة. هادشي اللي كاين. ناخذوا الوليدات بعدا الماكلة، عاد ملي غناخذوا الماكلة الا بقاو les malls حالين غادي نشوفوا شي حاجة هكا vite fait لينا حنايا الكبارين، ما لقيناش خليفتنا على الله ياك اميمة. ايوا النهار دايز لينا كامل على قبل البنات. لا ما مشيتش. لا ما قالت لي ماما، قالت لي والله، قالت لي معذبة جاية مسافرة وضاربه الطريق وما نشريش، قالت لي راه غنتفقص عرفتي. ولكن راسك تبارك الله زعما راهي البنيتات باش تقيس حط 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 كتاخذ الوقت، ما كاين غير les messages ديال les banques، طق طق les messages، راه تخلصتي خلص، ما كنخلصوا ب la carte. اما كتقول لهم ما وصلني ال message، ما كاين غير جبد جبد جبد. ايوا ماشي مشكل، حتى هي هادشي راه تيكون مرة مرة. ايوا المهم نوجدوا، ما عرفتش واش داكشي وجدوا ولا باقي، زعما راه الدنيا خاوية، راه ما جالسينش الناس مع رمضان كلشي صايم، كنا راه غادي يوجدوا دغيا. الله يا ربي ياخذوا داكشي ديالهم ونمشيو نشوفوا لقينا شي حاجة حنا في الله. يلا. نتلاقاو من بعد. مرة مرة كنطلع لكم باش نقول لكم فين يحني الوقت. صافي. المهم نحن في طريق العودة إن شاء الله. صراحة ما بقينا تقدينا والو، عارفين الوقت صافي قرب الفطور، المول صافي كلشي تيسد، يعني يقول لك تا مول الفطور عاد رجع، وحنايا صافي كنا غادي نمشيو فحالنا للدار، رجعنا فحالنا. مرة أخرى إن شاء الله ما كتعبش عادي، أنا عادي pour moi عادي، ولكن أنا بقى فيها الحال، بقى فيا الحال ما شريت والو، عادي ماشي مشكل، الدنيا هانيه. شوفوا تبارك الله، انا نقلب لكم الكاميرا وتشوفوا الجو، عرفتوا تبارك الله الجو تبدل، تقلبوا الشتيوه، غنوريكم الجو ولا غزال. شوفوا تبارك الله الشتيوه ها نتوما. شوفوا تبارك الله نيت بدات كتعطي الضغط، كانت في الاول شوية، دابا راه بدات كتعطي الضغط نيت تبارك الله. الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. عرفتوا والله واحد العيا ما يمكنش. قال الحاجة مسكينه تكلفات بالفطور، دارت كل شيء. جينا حنا تقريبا juste يعني بقى واحد ربع ساعة الاذان ان شاء الله، جينا معاه نيشان. المهم الحمد لله الاجواء كانت زوينة في الطريق، ديك الشتيوه اللي كانت زوينة في اجي ماما تبارك الله الشتا خيط من السما في الطريق، لا باقي قلت لك الشتا تبارك الله خيط من السما في الطريق. والله الا الجو كان زوين، كان فن فن فن، الطريق كانت زوينة، يعني كان الجو مبرد. ايوا المهم دخلنا في حالتنا، عرفت في الطريق خاوية، يعني مؤخرا بقات ديك ملي بدا كيقرب شوية تطيح هذيك ديك الظلام، الطريق ولات خاوية، جايين بوحدنا tranquille بشوية بشوية دقه دقه. الحمد لله دخلنا بخير وعلى خير. ماما وجدات لينا الفطور كله، مسكينه اليوم ما عاوناها في والو، وجدات كلشي بوحدها. ماما تبارك الله عليك الفطور اليوم 5 5. والله لا درتي اكثر من جهدك، درت لكم انا جهدي، والله درتي اكثر من جهدك. المهم دابا غادي نمشيو نفطروا وغادي يأذن دابا ان شاء الله. لا عندك دارت كلشي، دايرة الحريره، دايرة دايرة البطاطس معمرين، محمرة الدجاجة ومعمرها بال vermicelle، ما خلات ما دارت. يعني داكشي اللي كنديرو حنا دائما دارت لينا، زعما ما ناقصاش نقولوا غنحسوا بالفرق ولا ناقصه شي حاجة ولا. الحمد لله. ال masque ال Minnie Mouse راه هو تما، هو في داك ال sachet تما. والله العظيم زعما كلشي داكشي اللي كنديرو ما ناقص شي حاجة، العصير، اتاي، كلشي داكشي اللي كنديرو دايرة، يعني ما ناقص والو. والمهم نمشي نفطر دابا. خليت لكم على خير وما تنساوش ديما تهلاو في راسكم.